بهذا الفيديو رح نحل خلاف الميكروويف العالمي، ورح تعرفوا أسوأ مادة مسرطنة موجودة ببيتكم بتستخدموها بالميكروويف. كمان رح أعلمكم كيف تسخنوا أغذيتكم المفضلة بالميكروويف من غير ما تنشف. إذا أول مرة بتشوفوا القناة فأنا شذى عمر وهاي دقيقتين لصحتك. أول إشي لازم نعرف كيفية عمل الميكروويف. الميكروويف بيستخدم موجات من الطاقة حتى يطبخ الطعام أو يسخنه. موجات الميكروويف أشبه بموجات الراديو بس أقصر شوي. موجات الميكروويف انتقائية وبتأثر بشكل كبير وأساسي على جزيئات المي، بحيث أن الطاقة المنبعثة من الميكروويف بتسبب اهتزازات لجزيئات المي بالأكل، وبالتالي بناء طاقة حرارية وبالتالي تسخين الأكل. زي ما شفنا طريقة تصميم الميكروويف بشكل عام ما فيها أي مشكلة، ولكن طريقة استخدامنا للميكروويف هي اللي بتقرر إذا ما كان الميكروويف سيء أو جيد لصحتنا. أسوأ إشي ممكن نعمله لما نستخدم الميكروويف هو تسخين أو طبخ الأكل بالأوعية البلاستيكية، بغض النظر سواء تبرويرات أو أكياس أو تغليف الطعام البلاستيكي أو أي إشي تاني مصنوع من هاي المادة. تسخين البلاستيك بالميكروويف أو تعريض البلاستيك لأي شكل من الحرارة، زي مثلا إن نشرب مشروب سخن بكاسة بلاستيك أو ناكل أكل سخن بصحون بلاستيك، هو خطر على صحتك، لأنه الحرارة رح تسرب مركبات سامة من الأواني البلاستيكية لطعامك أو شرابك. جزيئات البلاستيك مرتبطة ببعض بروابط إستر بوندز. هاي الروابط كتير حساسة للحرارة، فلما تعرض البلاستيك للحرارة جزء من هاي الروابط بتفكك وبتكسر وبطلق مواد كيميائية بأكلك. في دراسة من CDC عملوا فيها مسح على 2517 مواطن أمريكي، وجدوا أنه 90% منهم عندهم ارتفاع بمركبات BPA والثاليتس اللي بتصنع البلاستيك في تحليل البول تبعهم. ارتبطت مواد BPA والثاليتس بمئات الدراسات بأنها بتسبب أمراض القلب، السمنة، مرض السكري، وضعف الخصوبة خصوصا عند الرجال. لذلك FDA منعت استخدام BPA بمستلزمات الأطفال والرضع. الإشي اللي صار مع شركة نستلة عملاقة الأغذية عام 2005 لما اكتشفوا أن عبواتهم الكرتونية المغلفة بتسرب مركبات ضارة لأغذية الأطفال، وارتفع على الشركة مئات القضايا، الأمر اللي خلاهم يغيروا سياساتهم ويقدموا اعتذار وينظموا مركبات وأنواع المواد اللي بتلامس الأغذية. صار على كل الشركات بخصوص شركات الأطفال مراقبة أعلى على هاي المواد من قبل FDA وإيجاد بدائل للBPA. ومع ذلك فإنه في دراسات بتحكي حتى بدائل BPA الآمنة بين قوسين بتطلق أشباه هرمونية بأجسامنا لما تتعرض للحرارة، وهاي المركبات بتؤدي لضعف الخصوبة عند الرجال والنساء. لذلك عشان ما نوجع راسنا وما ندخل أي إشي بلاستيك على الميكروويف بغض النظر شو هو، إلا إذا كان مكتوب عليه إنه صالح للميكروويف، وحتى هدول صراحة بطلت أدخلهم. طيب أوكي، خلينا نكون واقعيين شوي. أغلب البلاستيك اللي بيدخل على الميكروويف هو تغليف الأطعمة أو المخبوزات أو مثلا كيس بلاستيك عشان الأكل ما ينشف ويجف من الميكروويف. أوكي، فهمنا أنه البلاستيك غلط، لكن إيش الحل؟ إيش البديل؟ يعني أكيد ما برضالكم تاكلوا أكل ناشف، فالحل ببساطة إنه نسخن صحن الأكل أو رغيف الخبز بشكل مكشوف، لكن بجنبه فنجان أو صحن صغير فيه مي، بس هيك رح يتسخن وما رح ينشف. وهاي الطريقة أنا من زمان بعملها، لأنه زي ما حكينا ببداية الفيديو إنه الميكروويف بيستهدف جزيئات المي، لهيك بينشف الأكل إذا كان مكشوف ومن غير مصدر مائي، لكن بس تحط مصدر مائي جنبه رح يخلي الأكل أو الخبز رطب وبسخنه براحته بنفس الوقت. وهذا كان فيديو اليوم، حبيت أفيدكم بخصوص الميكروويف. إذا عجبكم وحسيتوا أنه الفيديو مفيد فاعملوا لايك وشير، وكمان إذا حابين تقترحوا مواضيع أو تشتركوا ببرامج التغذية فلينك الانستغرام رح تلاقوه بالدسكريبشن. إلى أن ألقاكم بفيديو آخر، دمتم بعافية.